كل ما بيصير حدث انتخابي بلبنان بيرجع الحديث عن اللجوء السوري وتأثيراته كمحاولة من المرشحين لشد العصب الطائفي أو المناطقي أو ببساطة لتكريس الشعبوية. هل اللجوء نعمة أو نقمة؟ من جهة ما فينا ننكر أن وجود اللاجئين على أراضي أي دولة تانية راح يخلق ضغط على البنية التحتية والكهرباء والخدمات العامة والبيئة. بس من جهة تانية وجود عدد مهم من اللاجئين بأي اقتصاد راح يوسع الطلب والاستثمار ويزيد الإنتاج. إذا فكرنا بمليون لاجئ وإذا أكلوا بس رغيف خبز وشربوا أنينة مي كل يوم، هي مليون رغيف خبز ومليون أنينة مي تباع وتشترى. كمان اللاجئين مو كلهم عمال ومستهلكين، في منهم التاجر والمستثمر، وهدول كلهم ممكن يساهموا بازدهار البلد ونموه. هالشي شفناه بالبلاد اللي سمحت للاجئين أو المهاجرين ينخرطوا ضمن اقتصادها، تركيا مثلاً، يلي استفادت من الخبرات التقنية والأيادي العاملة السورية لتشغيل معاملها وتحسين نوعية إنتاجها. بالمقابل، شو عملت السلطات اللبنانية أمام موجات اللجوء السوري؟ غير أنها اعتمدت على سياسة التخويف من الآخر واستخدمت خطاب كراهية صار يميز بين الناس ويحرضهم على بعض عبر الادعاء أنه اللاجئين عم يزاحموا اللبنانيين على لقمة العيش، وأنه عدد من مشاكل البلد مثل مثلا أزمة الكهرباء مسؤول عنها اللاجئين وليس فساد الطبقة السياسية. نعم، للأسف السياسيين صاروا يدعوا أنه اللاجئين هن السبب يلي خلى لبنان ينهار اقتصاديا وماليا. هل كانت قطاعات الكهرباء والنقل والبنى التحتية والخدمات العامة بألف خير قبل موجات اللجوء؟ هل كانت الكهرباء تجي 24 ساعة قبل 2011؟ بس كان قدام الحكومات المتعاقبة فرصة استثنائية لتطوير هاي القطاعات بفضل المساعدات الكبيرة يلي وصلت على لبنان بسبب اللجوء السوري. هالشي للأسف أضاع الفرصة على اللاجئين والمقيمين سوا لبناء اقتصاد مستدام وخلى اللاجئين عبء وأزمة بدل ما يكونوا فرصة واستثمار. مساعدات هائلة تقدر بمليارات الدولارات وصلت للبنان بهالعشر سنين، كان يمكن للبلد أنه يستفيد منها لتطوير المدارس والمستشفيات وشبكة الطرقات والبلديات وإنشاء ملاعب رياضية وصالات ترفيهية. بس للأسف كلنا بنعرف هاي الأموال وين راحت وكيف اختفت، أو بكل بساطة كيف لم يسمح بصرفها ورجعت للجهات الداعمة الأممية. بدل هالشي ضلينا نشوف وزراء ومسؤولين بحملوا اللاجئين عبء فشلهم بإدارة عدد من المسائل وتحريض الفئات اللبنانية الأفقر والأضعف عليهم. هون منلاحظ كمان كيف بلد قائم على الطائفية استخدم الفزاعة الديمغرافية كعنصر أساسي للحشد ضد اللاجئين والتخويف منهم ومن بقائهم. أوقات بسأل حالي، هل كنا منقبل وقت يهاجر لبنانيين أو سوريين لأمريكا وأوروبا أن يعاملوا مثل ما عاملوا اللاجئين السوريين بلبنان؟ الخلاصة المؤسفة أنه في دول مثل ألمانيا وتركيا ما بيحكوا اللاجئين لغاتها وما بيعرفوا مجتمعاتها اشتغلت على الاستفادة من وجودهم بمجال التنمية بدل ما تصورهم أنهم عالي على البلد. والبلاد القريبة اللي ما عندها مشكلة لغة ولا مشكلة تأقلم لأنه المجتمعات كتير بتشبه بعضها حولتهم لآفة وكارثة لسكان البلد. يوم الانتخاب قبل ما تصوتوا فكروا بكل هالمواضيع وبالأكاذيب وما تتركوا حدا يضحك عليكم وينسيكم مين المسؤول الحقيقي عن الكوارث يلي بنعرفها. وكل يوم قبل الانتخاب وبعده راجعوا أي خبر أو أي معلومة إلها علاقة باللاجئين وشوفوا مين عم يقدمها وشو في بباله، وما تنشروها لأنه على الأغلب بتكونوا عم تنشروا الكراهية والعداء.